السلام عليكم عيوني، شلونكم؟ شلون صحة؟ اليوم راح اسوي لكم كباب ان شاء الله. نفس المواد نستعملها، هاي الخضرة وهاي اللحم، ونكببه ونخليه بالمجمدة بحيث كل ما تردون للسحور للهاي نشيسه وتطلعون على الكمية تردوها. بس اكو ملاحظة على المثرامة، شوفوا شلون اضغط ووقفها. كمية اللحم شفتوها والخضرة، راح اخلي هذا القياس طحين. انا احبه هواي طحين مالت اهلنا للخير. خليت كركم وكاري وملح، كله خاشوقة خاشوقة. اول مرة اضغطهن ذني كلهن اعجنهن عدل. هسه كببت هذا كله شوفي، وخليت نايلونه مو واحد فوق الثاني، واحدة بصف الثانية، ونستمر ونجمده بالمجمدة. شفتوا شلون؟ والله يفيدكم للسحور الموظفات. خلصت، راح اجمده ساعتين وبعدين اسوي لكم فيديو ثاني. وصحة وعافية. يلا اشتركوا بالقناة.